هذا اكو طفل ماتت امه، فابوه تزوج بلي، ففد يوم قال له باباتي شنو الفرق بين امك القديمة وامك الجديدة؟ طفل تبسم قال له امي القديمة كانت تكذب علي، وامي الجديدة صادقة وياي. الاب داخ كلامه، قال له شلون باباتي؟ اشرح لي. قال له امي القديمة كانت تقول لي اذا سويت غلط ما انطيك اكل، بس انا ادري بداخلها مدى تحكي الصدق، تروح تدور علي بالفروع وتلقاني ويا اصدقائي وتجيب اللفة وتحطها بيدي وتقول لي اكل. امي الجديدة ما تكذب، صادقة بابا، قالت لي اذا سويت اذيه ما انطيك اكل، وما انطتني اكل صار لي يومين جوعان ما طاب شي ببطني، ابي تشلل كلش. قال له صدقت بني، حضن الام لا يتكرر.